تمثال من أكثر التماثيل المثيرة للجدل، عليه علامات استفهام كتير. وين التمثال الأصلي؟ مين اكتشفه وكيف نقلوه من مصر؟ ليش مهم هالقد لدرجة إنه ممنوع تصوره عن قريب ومحمي بغرفة زجاجية وعليه حراسة شديدة؟ أغلبكم عارف إنه عم نحكي عن تمثال نفرتيتي. اليوم نحن لساتنا بجزيرة المتاحف، واللي ما حضر الجزء الأول الرابط موجود بالوصف تشوفوا جولتنا جوا متحف برغامون ومتحف بودي. بس بالأول لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة، ويلا على جزيرة المتاحف. التمثال مصنوع من الحجر الجيري البركاني بورشة نحاتة من 3300 سنة، ومغطى بالسيراميك الملون، وتم اكتشافه عام 1912 بمنطقة تل العمارنة بمصر. عمل هالتمثال كتير من الجدل بين مصر وألمانيا. هالنفرتيتي ما تركت للصلح مطرح لا بحياتها ولا بعد ما ماتت. التمثال ببين لسه جديد، محفوظ بطريقة كتير ممتازة، بنقصه شي واحد بس يلي هو العين اليسار، أما العين اليمين موجودة ومصنوعة من حجر الكوارتز الأخضر. مكتشف التمثال قال إنه حاولوا كتير يدوروا ضمن ورشة النحاتة عن العين اليسار، بس للأسف ما لاقوها، وافترض إنه ممكن من الأساس العين اليسار ما كانت موجودة، يعني بالأساس ما كانت مصنوعة بالخالص. لودفيك بوخارت، حفظوا هالاسم منيح لأنه هو كل القصة. هذا الزلمة عرف قيمة التمثال وقرر يحتفظ فيه وما يخلي حدا ياخده منه. وقت اجى مسؤول مصري وطالبه بالتمثال، عرض عليه بوخارت صورة مو واضحة للتمثال ليبين له انه هالتمثال مو هالقد مهم وما انه تمثال نفرتيتي. وبعد فترة اتفق بوخارت مع المسؤول المصري ووقعوا على وثيقة بتتضمن تقسيم مستكشفات تل العمارنة بين المسؤول المصري وبين بوخارت. هالحكي كان عام 1913. وبعد فترة مسؤول الآثار المصرية الفرنسي الجنسية غوستاف لوفيفري ما اقتنع انه هذا بوخارت ما محتفظ بتمثال نفرتيتي، قام راح لعنده مع مذكرة تفتيش ويبحث عن التمثال، بس بوخارت كان أذكى منه وكان مخبيه بصندوق خشبي. بأواخر عام 1913 وصل هالتمثال لبرلين، قدموه لتاج الآثار هنري جيمس سايمون اللي كان ممول عملية التنقيب بتل العمارنة بمصر. اختفى التمثال 11 سنة، وعام 1924 عرضوه ببرلين، وبعدين بالعام 2009 انتقل للمتحف الحديث. لليوم الحكومة المصرية عم تطالب فيه، بس لا حياة لمن تنادي. بنكفي جولتنا بجزيرة المتاحف ورح نروح على المتحف القديم، بس قبل خلوني نجيب كاس المتة وانتو جيبوا مشروبكم المفضل. سموه بالقديم لأنه بيعتبر من أقدم المتاحف ببرلين. في قصة تانية بتقول إنه سموه بالقديم بناء على الطراز المعماري اللي انعمل المتحف على أساسه، اللي بيشبه معبد زيوس باليونان. مثل ما بنعرف إنه الحضارة الإغريقية انولدت باليونان، لهيك بنشوف أغلب مقتنيات المتحف من الحضارة الإغريقية. تصميم المتحف كان من المهندس الألماني كارل فريدريك تشينكل. حلوين الألمان، ما بيخلوا حدا يشتغل عندهم شيء، كله صناعة وطنية. المدخل الأساسي للمتحف تم إعادة تصميمه وسموه معرض التحف القديم، وصار معرض دائم للتماثيل البرونزية والحجرية والطينية. ورا هالتحف في كتير من المنسوجات والأقمشة الصوفية اللي بترجع لحضارات مختلفة، أكترها بيرجع للعصر الإغريقي. تعرفوا شو اسم الملابس الإغريقية؟ صح ما له علاقة كتير بموضوعنا، بس الإغريق كتير تفننوا بموضوع اللباس وطوروه كتير. بنشوف لبسهم بالأفلام مثل فيلم جلادياتور. الخيطون كان لباس مصمم للرجال، ومشان يميزوا النساء عن الرجال صمموا لهم قطعة وسموها بيبلوس، مثل اللي كانت لابسته حبيبته للبطل. بس الأشهر كان هو الهيماتون اللي كان باللبس فوق البيبلوس وفوق الخيطون. هلا ماني كتير حابة أحكي عن موضوع الثياب، بس إذا حابين يكون ضمن حلقة مخصصة اكتبوا لي بالتعليقات.
بنرجع للمتحف القديم. الواضح انه المتحف كتير مهتم بالحضارات ما قبل الميلاد، لدرجة انه بتحتار اي حضارة عم يعرض، بس لاحظت تركيز كتير كبير على الحضارة الرومانية، مثل تمثال قيصر روما وكيلوباترا. بنشوف توابيت حجرية ونقوش وفسيفساء بترجع للحضارة الرومانية. بمكان منفصل بنشوف توابيت للحضارة المصرية يلي عمرها أكثر من 4000 سنة. في جزء بمرحلة الترميم رح يتخصص لحضارة الأترسكانيون اللي كانوا موجودين بمناطق لاتسيو بإيطاليا بالقرن السابع قبل الميلاد. كل زحمة هالتحف فيك تاخد نفس وتطلع لبرا، لأنه رح تشوف حديقة من حدائق ألمانيا اللي بتجنن، وتستنشق شوي هوا وتعمل ريفرش وترجع تسافر عبر الحضارات. المميز بالمتحف انه ما بيركز على تحفة فنية معينة، وانما بيركز على حقبة زمنية محددة. مثلا منلاقي عن العصر الروماني تحف وملابس وعملات ونصوص مكتوبة ولوحات فنية وحتى اواني طبخ. هالشي بيعطيك انطباع كامل عن الفترة الزمنية بكل جوانب، ما بس عن الفن اللي كان دارج فيها. وأخيراً وليس آخراً، متحف الفن الإسلامي يلي كان بالطابق الثاني من متحف برغامون. انت عم تدخل على المتحف رح تسمع صوت عود وقيثارة، بيقرب الصوت شوي شوي وبصير اوضح لما تدخل على المتحف. رح تحس حالك جوا بلد عربي ورجعت لايام زمان. هالموسيقى بالذات بتذكرك بصوت فيروز وهي عم تغني جادك الغي، انت عم تسمعها الصبح بكل رواق وعم تشرب فنجانك القهوة. ايه يا سلام. في ليالي كتمت سر. مدخل المتحف عبارة عن واجهة ضخمة لقصر الخلافة المشتى اللي كان موجود بالأردن، وبتحمل الواجهة مجسمات لحيوانات جارحة وحيوانات أسطورية. أول ما بتدخل المتحف بتلاقي على يمينك أبيات شعرية: العز والإقبال داما والبقاء لك أيها المولى الرفيع الشأن. تمشي شوي بتلاقي أهم قطعة بالمتحف كله يلي هي غرفة حلب. هالغرفة بتحسسك إنك رجعت للعصر العثماني وقاعد ببيت حلبي، أو عم تشوف مسلسل سوري قديم مانك مصدق إنه صار حقيقة قدامك. الغرفة عمرها أكثر من 400 سنة، مصنوعة من خشب الصنوبر والخزف ومكونة من 3 مجالس. المجلس ببيوت اليوم هو عبارة عن طقم كنبايات، أما بهداك الوقت كان بيوسع أكثر من 30 شخص. بتتمتع الغرفة بالزخارف الفنية اللي بتعتمد على الخط العربي بشكل أساسي، بنشوف فيها أكثر من 200 خط وجملة مزخرفة على حيطان هاي الغرفة، من أمثال وأقوال وأمنيات لأصحاب الغرفة الأصليين. وأكيد صار عندكم فضول لتعرفوا مين صاحب هاي الغرفة. صاحب الغرفة هو عيسى بن بطرس واكين، كان شخص مسيحي عايش بمنطقة الجديدة بحلب اللي أغلب سكانها كانوا من المسيحيين. ويمكن تستغرب ليش حكيت ديانته، بس رح يصير فضولك تعرف ديانة الشخص اللي كان عايش بهاي الغرفة لما تشوف آيات قرآنية محفورة بالغرفة وجنبها صور ورموز مسيحية، مثل لوحة العشاء الأخير يلي بتبين كيف كان مسيحية الشرق يتصوروها، خصوصا شكل الطاولة اللي رسمت إنها مستطيلة، أما بلوحة العشاء الأخير الأصلية كان شكلها بيضاوي. وهذا أكيد بيعبر عن دمج الحضارة المسيحية مع الحضارة الإسلامية بهداك الوقت. هلا رح يخطر ببالك إنه غرفة كاملة جابوها من حلب لبرلين، اللي نقل بوابة عشتار خايف عليه ما ينقل غرفة، لك هدول الألمان. بيقولوا إنه مستشرقة ألمانية كان اسمها مارتا كوخ راحت زارت مدينة حلب، شافت الغرفة وعجبتها كتير، فقالت له لعيسى شو رأيك تبيعها؟ فكر شوي عيسى وبعدين شكله باعها اياها واشترتها ب1000 ليرة عثمانية. بعام 1906 وصلت الغرفة لمتحف برلين وصارت من أهم القطع الموجودة فيه، بيجوا الناس يزوروها من كل العالم. نطلع من الغرفة لنستكشف شي جديد ونشوف مجموعة السجاد العجمي يلي بتجنن.
هالمجموعة النادرة تبرع فيها ويليام فون بودي مؤسس قسم الفن الإسلامي بمتحف برغامون. تبرع بالبداية ب 26 سجادة شرقية. قسم السجاد مهم لأنه بسببه افتتحوا أول قسم للأبحاث والدراسات الخاصة بالسجاد. وأنا عم اتفتل بأقسام المتحف لفتني من بعيد اسم مدينة الرقة. قلت معقول هي الرقة السورية؟ فرحت لشوف شو موجود فيها. لقيت مجموعة كبيرة من الأواني المزخرفة اللي كانت مشهورة فيها مدينة الرقة، وكانت تبيعها لكل أنحاء العالم، لحتى صارت معروفة باسم أواني الرقة، مثل ما اشتهرت التنافس التحتة بتصدير التنافس لكل أنحاء العالم. أنا بعيونها ضحكتني بنص الحزن. هون بتكون نهاية قصتنا بجزيرة المتاحف. شو ما حكينا ما بيوفي الحكومة الألمانية والقائمين على إدارة المتاحف حقهم لكمية الاهتمام والتنظيم اللي شفناه بكل متحف زرناه. هلا في أشخاص رح يقولوا إنه مو من حق الدولة صاحبة الحضارة إنها تحتفظ بآثارها، وفي مين بيقول إنه الحضارات القديمة لازم تتسلم لأشخاص قادرين يحافظوا عليها بدون ما توصل هالتحف لأشخاص رح يبيعوها ويحولوها لتجارة. اللي بهمنا إنه في جهات عم تحافظ على التاريخ والآثار وتعرضها بأماكن مناسبة لحتى كل العالم تقدر تشوفها. تذكروا إنه التاريخ مرآة المستقبل، لهيك مهم جدا نتعرف عليه وندرسه. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتشوفوا الحلقات السابقة، وتابعوني على الانستغرام. سلام.